ما اعرفش طبعا. بعيده 83 احنا 2013 لما رحنا الفاينل قالوا لنا دي اول مره نروح الفاينل من 20 سنه، يبقى هي ساعتها يا نهار ابيض. ما 2013 الكاس العالم ذات نفسه 14 من زمان، كان ممكن 5 او 6 يمكن 5 ودي 6 اه 6 4 5 يلا ده شباب وسريع و صح؟ كانت عندنا في النادي دي مش عارف 2000 2000 طيب ولا 1900؟ 1900 ايه ده يا نهار ابيض 96 92 يا نهار ابيض ده انا لسه ما اتولدتش.